الله سبحانه وتعالى شرح صدره الإسلام، وبعض أهل العلم يقول أنه دخل في بداية الإسلام. كان له صديق مقرب جدا، عشان تعرف مدى تأثير صديقك عليك، وعشان تعرف أهمية هذه النقطة اللي أنا تعبت علشانها. أسقط الناس ما لهم قيمة. أدري بك خويي الروح بالروح، لكن إذا عرضت كلام الله ما أطيعك. فخويه هذا صاحبه قال له أنا سمعت أنك اتبعت محمد، جاني خبر أنك أسلمت. إيه خويه. قال إيه؟ قال وجهي من وجهك حرام. ووالله لا أكلمك أبدا حتى تذهب إلى محمد وتكفر بدينه. لازم تكذب الرسول. في رواية تدفل في وجهه، تبصق في وجهه. ما كلمك الخوي. إيش سوى هو؟ ما قدر يصبر. ترى الإنسان ممكن ما يسمع كلام أمه وأبوه، لكن كلام الخوي، كلام الصديق يضعف الإنسان. بعض الناس يضعف عند أخوياه الخاصين، يضعف. إيه، فإيش سوى؟ راح وكذب الرسول، كذب بالشيء اللي يشوف إنه صح، وهذا نبي عليه الصلاة والسلام، وكذب فيه عشان خاطر خويه، عشان سواد عيون الغالي. فأنزل الله جل وعلا قوله تعالى: ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ويلتى ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا، يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. ليه؟ لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني. هذا أضلني عن الذكر، الهداية، الوحي، النور، الدين، بعد ما أقبلت عليه هذا رجعني صديقي. نقول لأنك ما فهمت القاعدة يا عقبة. القاعدة تقول أسقط الناس، أسقط الناس. أنت لو فهمها من بدري ارتحت وريحت.